عيني ربه لوشك. قلبه لساته عم يدق. رح اشتاق لك. انت حاتم صح؟ صح. أنا صرت كتير قريبة من رولا. كل ما كنت جرب روح كنت لاقيها تمسكني من رجلي وتسحبني لتحت لتحت. وين أخذتوه؟ لكل واحد منكم بس يكون صغير إيه ببوس إيدين هيك شكيلات. من موقعك الجديد رح تكون قادر على تنفيذ يلي رح أطلبه منك. انت شقفة رقم باقي بحياتك. هشام وين؟ هشام وين؟ بكرة بالليل بده يكون كل شيء منتهي. في سيارة حتكون ناطرتنا بعد ما نعبر الحدود. بعمره ما كان الخسيس منتصر. بشرفي لحتى خليك بارون عن حق وحقيقي. أنا خايفة ما أرجع أشوفك مرة تانية. دخلك يا ماما. تقدر ترجع لي ولادي؟ أقدر أبعتك لعندهم. خطوة واحدة ونطير كلياتنا سوا. كسر عظم خلال شهر رمضان المبارك على LBCI. السلمة ما خلصت.